طلع تحت لعندهم واستلموها، باختصر المفيد اني استلموا البنت ورحت انا على شغلي، بس انا ما في انه اخذ وعطى. المختار والدتها يعني جدتها للين انه كان زت الطفلة، ما بعرف انه ما كانت موسخه او شيء. نحن يا ريت اتصلوا فينا وقت شافوا البنت بهستيريا حتى نروح لعنده ونعرف مين مين عرف مين عمل هالشغلة. هذا الحكي قبل ب 10 ايام تقريبا. هذا قبل ب 10 ايام دغري، لانه الطفلة بتحكي، الطفلة بتحكي اذا صاير معها شيء بتحكي. نحن لو خبرونا بنفس النهار انه حاله البنت منا كثير منيحة. مين وصل البنت؟ انا وصلت البنت. انت وصلت؟ انا وصلت وصلها والدها مع احد الاشخاص، ما راحت لحالها. انا وصلت الطفلة بحاله. بيجي المحقق المؤهل اول مديح طرب اللي هو مستلم الملف بفصيله المنية، بيقول لي المدعي العام العامة الرئيسي الماتيلدا توما هي طلبت بدها طبيب، يعني ما بقى في مجال للبحث. هلا هون بيجي الطبيب الشرعي بعد ما بيخلص كشف، اكد لي بعد اصرار مني انه في تحرش، في اغتصاب. شو بدي اقول له؟ بدي له الله يرحمه، الله هو ما يضيع لك حقي، هو بس ربنا هو ما بيضيع لك حق، هو ما بيضيع لك حق الصراحة، الله ما يضيع. الطبيب الشرعي قال انه متعرضة لجنسي، شيء جنسي قوي، يعني شيء فاشح، يعني شيء بالشرع قال انه متعرضة لجنسي، شيء جنسي قوي، يعني شيء فاشح، يعني شيء قوي كثير. يعني البنت لما دفنتها، انا لما دفناها، بتعرفي شو؟ البني ادم بس يموت بتغمضي له عينيه، بيغمض عينيه. انا دفنتها، ما اعمل لها هيك ما تغمض عينيه، اعمل لها هيك ما تغمض عينيه، اعمل لها هيك ما تغمض عينيه. طالعين من وجع عينيها، طالعين لبرا، مصدوم يعملها هيك، مصدوم يعملها هيك. مع البابا. لين ابوها جابها لعندي بحالي، يعني ما بتتصورها كيف منكشه شعرها تيابه وصعد يكفر ويسب. ليلتها انا اهلي عاملين لي غرفة الي ولإلها هون، ليلتها حكتني وقالت لي هذا الحكي. فينة الأيطع قضاء عكار، وفي هذا المنزل تحديدا ترعرعت لين مع والدها عمر الذي انفصل عن زوجته منذ حوالي العام تقريبا. يوم الخميس في 22 حزيران، أي قبل أسبوع واحد من عيد الأضحى، طلبت لين من والدها عمر السماح لها بتمضية العيد. ناخذ كلمة منك نقدر؟ وصلتها مرة، وصلتها مرة لفوق هونيك، اشتريت لها كيس شري وحطيت لها هي، ومستها قرصتها باجرها من هون وقشطتها الكيس اكلته هي. هلا اللي عملي حولها حملة ما سبحة قدها بتيجي. ما بتقلها يا سلوم. ابو خليل، هذه لين بنت الناس. لين هيدي الضحية اللي اليوم. هذه رأي عام للعالم كله، منه رأي عام بس عيلي او عيلتين، رأي عام عيلي كلها العالم. بنتمنى من الرأي العام يضغط على القضاة، من نحن إلنا نزاهة بالقضاء وكذا، والقضاة نزيه وإن شاء الله، بس ما ينام الملف، بدنا الملف يضله شغال لنكشف مين اللي عمل هالعملة، لأنه هذه وإن شاء الله، بس ما ينام الملف، بدنا الملف يضله شغال لنكشف مين اللي عمل هالعملة. الملف بدنا الملف يضله شغال لنكشف مين اللي عمل هالعملة، لأنه هذه كليتنا عنا عرض وكليتنا عنا أطفال، مشان نوثق إن قعد أولادنا مع مين. ما ثاني يوم اللي اجت لهون كمان نامت معي هون برا، وقلت لي يا تيتا ما تنامي ما تنامي يا تيتا، خليك مفتح عيني. ضليت مفتح عيني لتاني يوم، ورجعت قلت لي بابا ضربني، صرت استفرغ. لا ضربك؟ قول هيك، لا ضربك استفرغتي؟ لا. قلت لي ضليت قومي استفرغ هيك، ما بعرف. يا الله وكيلك، الله وكيلك، والله شهيد على كلامي، هذا اللي قلت لي هالبنت الصغيرة. قلت لي انا ما بدي اطلع ولا اجيب سيرتهم بنار، بس هن عم يستفزوا الوحدة بحكيهم، وهذا عمل. طيب، ومتى كان يعني يتحرش فيها؟ متى كشفتيه؟ من شي سنتين كنت السنة عنده. من سنتين، يعني هو عمره تقريبا 14 سنة. 14 مزبوط. وكيف كشفتيه؟ قلت لي بابا ضربني، صرت استفرغ.